اهم جوج ديال الشروط خصهم يكونوا في المكان ديال المراجعة فين كدير les révisions ديالك باش تستوعب معلومات كثيرة بواحد السرعة اكبر. بطبيعة الحال هنا غادي نتكلموا على الفعالية وغادي نتكلموا يعني على l'efficacité de révision. مرحبا بك في هاد la vidéo جديدة من هاد la série، غادي نتكلموا فيها على المكان ديال المراجعة اللي هو مهم، والمكان stable ديال المراجعة هو اهم. علاش؟ لان الذاكرة كتاثر به بزاف، كتاثر به بزاف، وانا غادي تفهم من بعد علاش. كيفاش تختاروا؟ Alors la recherche scientifique على la mémoire وعلى le travail ديال la mémoire كتقول لنا انه خاص يكونوا فيه جوج ديال الشروط. عدد الامكنة ديال المراجعة اولا خصو يكون بين واحد حتى لجوج. كاينين التلاميذ كيخدموا غير بلاصة وحده، ولكن la plupart كنصح انا بجوج ديال البلايص، وغادي تفهم علاش، غادي نشرح لك scientifiquement علاش. ولكن ما خصهمش يكونوا 3 4 10، يعني كتراجع في هذه البلاصة الصالون هنا، غدا كتراجع لهيه، غدا كتراجع وسط الصالون، غدا في الكوزينه، غدا ليه في البيت الصغير et cetera. لا، ما خدامش، خصنا جوج ديال البلايص maximum. Alors هاد البلاصة خصها تكون اولا مرتاحه، وغادي نتكلم في واحد الفيديو اخرى على جاية ان شاء الله على الراحه، الشروط اللي خصها تكون في هاد البلاصة المراجعه. زائد انه خصو يكون هذا المكان خاص فقط بالمراجعه، خاص فقط، يعني بيتك مثلا، البيرو ديال البيت عندك، او لا بلاصة في الصالون calme كما قلت لك نفس البلاصه، او لا في القهوه. وهنا ما تبقاش تقارن راسك مع صحابك، لان المكان اللي كيصلح لك انت ماشي غالبا ما غاديش يصلح لهم هما، ولا غالبا ما يصلحش لصحاباتك. يعني بعض التلامذ خاصو يراجع في groupe مع التلامذ مع صحابو، بعض التلامذ خاصو كيبغي يراجع في قهوة مع الصداع او لا غادي يجي الناس، بينما تلامذ اخرين خاصهم السكوات التام عاد يقدر يراجع. Donc في الاول العام جرب اربعة ولا خمسة ديال البلايص ثم اختار احسنهم، وما تعكزش عرفتي على هذا التجريب، ما تعكزش vraiment، لانك تقدر تربح واحد 20% ولا 30% ديال الفعالية غير بين واحد البيرو كيشوف في الحيط في البيت عندك، او لا داك البيرو الا قلبتيه ورديتيه كيشوف في الشرجم، كيطلع على الشرجم، غتربح 20 حتى 30%. ببساطة حدد جوج ديال البلايص، جربهم قبل وحدد جوج ديال البلايص pas plus جوج، وبدل بيناتهم. فاش كتحس مثلا بالملل، لان هذا تيعاوننا حتى هو. غالبا ملي تيكون مرة مرة كتراجع كلشي ديما بلاصة واحدة يقدر يجي الملل. ملي كنديرو جوج كنقدروا مثلا نراجعوا 4 ايام هنا، 4 ايام في هذه البلاصه، وراجع يومين في هذه البلاصه، راجع 5 ايام في هذه البلاصه، وراجع واحد النهار في هذه البلاصه. Donc كاين واحد le changement. Deuxième preuve عليها هي واحد التجربة فكرتنا بها نيويورك تايمز، واحد الدراسة مشهورة في 1978. اشنو خداو؟ خداو واحد ثلاثة ديال les groupes ديال التلامذ، عطاوهم 40 كلمة باش يعقلوا عليها. داروا ال groupe الاول في واحد la salle مضويه داخلها الشمس وفيها واحد الشرجم، وقال لهم غادي تعقلوا على 40 كلمه، تقراوها جوج ديال المرات باش تعقلوا عليها. ال groupe الثاني عطاوه نفس 40 كلمة وعطاوه في واحد la salle اخرى ما فيهاش الشرجم ومسدوده، وقالوا لهم غادي تقراوهم 40 تقراوهم جوج ديال المرات باش تعقلوا عليهم. ثم خداو واحد ال groupe الثالث وعطاو 40 كلمة وحطوه في la salle الاولى، راجعها في la salle الاولى، ومن بعد دوز لل salle الثانية وراجعها في la salle الثانيه. النتيجة هي ان ذاك ال groupe الثالث اللي راجع في la salle الاولى ومن بعد la salle الثانيه، يعني بدل بلاصة المراجعه، كان عنده الاستيعاب اكثر، عقل على اكبر عدد من المعلومات اللي عطاهم دوك 40 كلمه. D'accord؟ Donc هذا تيبين ان الذاكرة كتاثر ب l'environnement اللي كاين فيها. Donc رد البال هذا. Donc جوج بلايص وقلنا الشرط الاول اللي فيه. الشرط الثاني اللي هو مهم بزاف وهذا غلط فيه بزاف ديال التلاميذ، لان حتى شي واحد ما عمرو قالها لهم، سمع هما تقدر تسمعها لاول مره، ان هذا المكان ديال المراجعة ما خاصوش يكون فيه اللعب او لا النشاط او لا شي activité اخرى. D'accord؟ بحالاش دكتور؟ خاص la zone d'étude تكون بعيدة على la zone repos، تكون بعيدة على la zone ديال فيسبوك، ديال انستغرام، ديال الواتساب، ديال les jeux vidéo et cetera. يكونوا هاد les zones مختلفين. ما تخلطهمش، ما تخلطش المراجعة فيهم، d'accord؟ وبصيغه خاصة كنذكر واحد القضيه، غلط كبير تيوقع فيه التلامذ، انك ما خاصكش، ما عمرك خاصك تقرا في السرير ديالك، بيت النعاس مجبد ولا قاعد في السرير ديالك وقاعد كتراجع ال maths وال physique، ما خداماش ميكاليا. علاش؟ لانك ما بغيتيش تحط le stress و l'anxiété ديال المراجعه، ما بغيتيش تحطها في البلاصة ديال النعاس، اولا ما باقيش غادي تنعس ولا غادي تخربق النعاس ديالك وغادي تخرج في مشاكل اخرى. لنفس السبب البلاصة ديال الماكله، لا لا، ما تحطهاش في بلاصه، ما تراجعش في البلاصة ديال الماكلة فين كتغدى، لانك غادي تولي بشوية بشويه، واحد الوقيته غتلقى راسك الشهية ديالك كتسد لك وما غاديش تفهم علاش. علاش؟ لان la zone d'étude فيها تمارين ما غاديش تحلهم كلهم، فيها اسئلة غادي يجيوك صعاب، فيها وطنيات غادي تخدمهم ما غاديش تخرجهم، فيها واحد le stress ديال الوطني في ديك la zone d'étude، d'accord؟ الا درتي هاد le stress كله وهاد الضغط هذا جمعتيه ودرتيه في الفراش ديالك، غادي تخربق النعاس ديالك، غادي تفيق عيان، غادي تراجع بعيان بطريقة عيانه، donc النتائج غيكونوا عيانين. وغالبا بزاف ديال التلامذ كيبقاو في هذا le cycle هذا، تيراجع في السرير، ما تيراجعش مزيان، النعاس عيان وكيفيق عيان et cetera، تيبقى وحلانه. درتيها في بلاصة الماكله، نفس الشيء، غادي تلقى الشهية ديالك كتنقص، الشهية ديالك كتنقص، كتاكل قل، l'énergie اللي كتجيب من الماكلة اقل، donc المراجعة اقل، و donc وكتبقى دايرة في هذا le cycle هذا. donc هادو جوج ديال les cycles ما خاصكش تبعد عليهم، بلاصة الماكلة وبلاصه ديال النعاس. واحد المشكل اخر، واحد ال phénomène اخر كيوقع فين كتخلط بين la zone d'étude و la zone ديال النعاس و la zone ديال الماكلة و la zone ديال اللعب، هو le phénomène ديال la non productivité cyclique. اشنو هو هذا ال phénomène؟ alors غادي تيوقع لك فاش كتكون مخلط، ملي كتخلط بيناتهم الخدمه، كتكون متكي كتسرح مثلا في الفراش ولا قاعد في طبله الماكلة نهار الحد، وكتولي كتحس بتانيب الضمير علاش ما كتراجعش، لانه هي كتريح في ديك البلاصة وكتفكر في العموميات حول الدولة باقي ما ساليتيش ولا باقي ما فهمتيش واحد الخاصية فيهم مزيان، donc كتخربق في التانيب الضمير. مشيتي للبلاصه ديال النعاس، بغيتي تنعس مع 12 الليل، درت خدمتي انت وجدتي 3 السوايع، 5، 8 السوايع ديال المراجعه، ولكن مشيتي لبلاصه النعاس لا، لانك خربقتيهم. donc حتى ملي كتمشي مع 12 الليل كيبقى راسك تيقول لك لا صاحبي، كون كملتي واحد الساعتين اخرى زايده، وكون كملتي هاد ال série، علاش ما درتيش هذا التمرين هذا et cetera. اش كيوقع؟ كيوقع ان الدماغ تيولي associé دوك البلايص كلهم مع القرايه، donc الدماغ كيولي يبغي يراجع في كل بلاصة في الدار. فين ما ريحتي تيقول لك لا خاصك تراجع، sinon ما راجعتيش الخلعة وتانيب الضمير. يمكن هاد القضية تبان لك ثانوية وما كتاثرش بزاف، ولكن هادي غادي تحسن الفعالية ديالك بواحد 20% حتى ل 30%، وبنسبة للتلاميذ اللي واقعين في هاد المشاكل اللي ذكرت دابا اكثر من 30%، اكثر من 30%. غير جرب. وفي ال10 ديال les méthodes الاخرين اللي كاينين في la méthode منين نبدا، كل وحده فيهم غادي تحسن لك الفعالية ديالك بواحد 20% على الاقل. يعني الا طبقتيهم عندك واحد 10 في 20% هي 200%، donc غادي تولي كتراجع 200% احسن من صحابك. هما تيخدموا ساعة كيستافدوا ساعه، با انت كتخدم ساعة كتستافد 3 السوايع، ساعة 3 السوايع، يعني كتولي خدام بحال واحد سوبرمان، رغم انك ماشي ذكي عليهم ثلاثة المرات ولا عندك كتقرا ثلاثة المرات اكثر ديال التمارين، ولا كتخدم ثلاثة المرات، تتسهر ثلاثة المرات اكثر. لا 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 لا، غير des méthodes كل وحده فيها 10 les méthodes، 20% في كل وحده، 200%، راه الحساب باين. alors هذه كانت la méthode الاولى اللي بغيت نقترح عليك، des trucs très simples، très faciles، ما غاديش ياخذوا الوقت، غادي نتكلموا عليهم. بغيتك تقول لي دابا في les commentaires لتحت، سواء في فيسبوك، سواء في يوتيوب، سواء في ال site، تقول لي كيفاش غادي تستغل هذه المعلومة المهمة في المراجعة ديالك من هنا للوطني ان شاء الله. D'accord؟ لا بدا ديرها ليا تما. كان معاك دكتور جمال المغاري من bac libre.ma. الله يستر الامور.